جينا حنا والعائلة والولاد باش تقاو لسيدنا رمضان. الحمد لله رانا نتقضاو، الدنيا متوفرة، سعر ça va، mais الحمد لله كي الواحد يدخل يلقى كل شيء، يقضي ويروح يروح، الحمد لله يا ربي، الحمد لله خير من العام اللي فات. حوايج تاع رمضان، الفريك، المرقه الحلوة، البوراك، هذا كله لازم يوجدوا اليوم باش اليوم نقرشوا ان شاء الله. نحن نقولوها نقرشوا. والله انا كملنا القضيان، قضينا واش كتب ربي، الحمد لله. والله رحمة ربي انا كنت مخلوع، جاتني 794,000 يعني 800,000 قضية تاع رمضان، العائلة صغيرة، une paire de gosses، ça va الحمد لله رحمة ربي. صح رمضانكم.